السلام عليكم. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله نحاولوا نطرقوا المناقشه ديال هذا لو كونت ديال لي رودفونس دو كريدي باي اللي معروف بليزينغ، وغنشوفوا شنو هما لو كريدي باي ولا لو كونت كي فيغور هنا في الديتاي ديال السي بي سي، ومع من خصنا نقارنوه. دونك اول حاجه نعرفوا شنو هو لو كريدي باي. لو كريدي باي هو سي اون كونطرا، نورمالمون سي اون كونطرا دو لوكاسيون سويفي دين بروميس دو فونت، يعني هو واحد العقد كراء ديال هذاك لو بيان او داك الماتيريال اللي خديتي اون لوكاسيون مع وعد بالبيع، يعني في لافان ديال هذاك الكونطرا اللي درتي معاهم انهم تيوعدوا باش يبيعوا لك الماتيريال. بار كونطر فاش كنقولوا لوكاسيون عاديه دونك كتذكري لك عدد الايام اللي بغيتي، ولكن الطوموبيل ديما تتبقى ديال يعني ما فيها لا وعد بالبيع لا والو. دونك هذه هي ديفيرونس اونتر ليزينغ اي كونطرا دو لوكاسيون عاديه. دونك في لو تريتمون كونطابل، دونك كما تعرفوا بان لي رودوفونس دونك كنديرهم في الكونط 6132، وهذاك لو ماتيريال راه ما تيكونش في لاكتيف ايموبيليزي د لا سوسيتي حيت ماشي في لا بروبريتي ديالها. دونك امتى كيكون في لاكتيف ايموبيليزي دونك حتى كناخذوا لا مان لوفي، سيتادير ملي انا هاد الشركه هادي ديال اللي كرات لي هاد لو ماتيريال، دونك سيبوزون درت مع واحد ان كونطرا ديال 4 ans افيك ان ايشونس اكس، توليت افيك اون فالور ريزيديال اللي غنعتبروه حنا بريسك 1%. دونك كنولي كنخلص هذاك لي جيستيونس بوندون هذيك لي 4 اني، من بعد فاش كيتساوي 4 اني تنخلص لا فالور ريزيديوال اللي ديجا تفاهمت معاهم فيها كاين في الكونطرا. ابخي تنطلب لا مان لوفي، دونك اون فوا تعطوني لا مان لوفي بيان سور تنتوجه لهذا السيرفيس ديمين، تندير الاجراءات ديالي القانونيه، تنخلص لي دروا دونجسترومون وتنحول هذاك لا كارت غريز اللي هي كانت باري تنحولها لا بروبريتي ديالي كتولي عاديه. من بعد هنا هذوك الناس تعطوني فاكتور دو سيسيون حيت باعوا لي هذاك لو ماتيريال اللي هو ماتيريال دوكازيون مي لا اسيجيتي لا تي في ا، وعندي ان كارت غريز دابا في لو نون ديالي ماشي باغي. دونك هنا كنكونطابيليزيها في لاكتيف ايموبيليزي، مي افون هاد لوبيراسيون في لي 4 اني دونك تنخدم غير هنايا، دونك كنديبيتي لو كونط 6132 و بيان سور افيك هذوك الكونت ديال لا تريزوري سواء بلا بونك سواء سا ديبون باش كتخرج لا تريت. و بالنسبه للناس اللي ولا لي سوسيتي اللي ما تيكونش تيخلصوها، دونك هنا او نيفو لا كونطابيلتي الفو لا كونستاتي ميم سي ما تخلصاتش، دونك خصك تكونستاتي هذيك ليشونس. دونك ديبيتي الكونت 6132 مع كونت ديال لا كلاس 4، دونك هذا هو ليزينغ فقط. وهذا لو مونطون كي فيغور هنايا ديال الرودوفونس بكريدي باي خص يكون الديتاي ديالو كونفورم لهاد الديتاي اللي تيكون عندكم في الطابلو نيميرو 6. دونك هاد الديتاي ديال الطابلو ديال لو كريدي باي اللي تيكون على الشكل هذا، هنا الا جمعنا كاع هاد لي فيكول اللي كيكون عندنا ولا الماتيريال اللي كيكون هنا، راه التوتال ديال لي رودوفونس هنايا اللي كيكون عندنا هنا مونطون دي رودوفونس ليكزارسيس راه خصو ايكال لهاد لو مونطون اللي عندك هنا. راه ميمكنش هنا في لي رودوفونس تلقى ان مونطون اكس ونجي في الديتاي ديالو نلقى ان مونطون ايكغيك. دونك هنا خاصها تكون لا كونكوردونس ما بين هاد لي دو طابلو، دونك الطابلو ديال الديتاي دو سي بي سي او الطابلو ديال هذا الكريدي باي. وهنا دونك حاليا فهمت اشنو هو الكريدي باي. دونك انا ما خصنيش تكون عندي كونفيزيون اونتر الكريدي باي مع ان في الحاله اللي باغ اكزومبل انا كنمشي كنشوف هذاك الفيكول عجبني تنتوجه عند مؤسسه بنكيه من اجل التمويل ديالو وتنشد هذاك لو ماتيريال. دونك في هذه الحاله هذه هذاك لو فورنيسور اللي باع لي الماتيريال دونك تعطيني لا فاكتور نون ديالي انا ولا بنك كتفينونسي. في هذه الحاله هذه راه لو ماتيريال في لا بروبريتي ديالي، دونك ديال لو ديبار خصني ندوزو في لاكتيف موبيليزي. دونك هنا كنديبيتي لا كلاس 2 كونتر لا كلاس 1 اللي هي فورنيسور دي موبيليزاسيون. دونك هنا كنولي كندوز لامورتيسمون او ليو ديال لي رودوفونس. دونك هذا ماشي كريدي باي. يعني اول حاجه خصني نقرا لو كونطرا مزيان. انا جو سي بيان كو بالنسبه للناس اللي خدامين في دي فيديسيير سي تري ديفيسيل، ولكن بالنسبه للناس اللي كيكون ريسبونسابل دي سوسيتي او لا ان ديريكتور فينونسي سي فاسيل بالنسبه حيت هو اصلا تيكون عارف لا بروسيدير ديال ديبار، هو اللي نيغوسي لو كونطرا، هو اللي شاف لا سوسيتي اللي غتفينونسي ليه، هو اللي عارف واش دار ان سوسيتي اللي غتفينونسي ليه او لا مشى عند لي سوسيتي اللي مهتمين بهذا المجال ديال الكريدي باي. دونك هو تيكون عنده كاع لي زانفورماسيون. مي بالنسبه للناس اللي ما تيكونش اون ريلاسيون ديريكت او لا ان كونتاكت ديريكت مع هاد لي زوبيراسيون ضروري خصو يقرا الكونطرا باش يعرف اش من نوع. دونك كيما قلت لكم الا كان ان فينونسمون جوست هذاك سي ان كريدي، دونك سي لا كلاس 2 كونتر لا كلاس 1 اللي هي فورنيسور دي موبيليزاسيون. مي الا كان ان كريدي باي او نيفو دو لا كونتابيليتي راه كنديبيتي ديما 61 32 مع لا كونتر بارتي
ديال لا تريزوري. من بعد دونك هاد الطابلو تنعمرو كيما العاده. دونك سامبل وشاك اني راه تيكون عندي هذا لي مونطون ديال ليكزارسيس في الاول هنايا، راه في العام اللي من بعد تيرجع هو اللي كاين لو كومول وكنبقى غادي. دونك هاد لو طابلو تنعملو سي فاسيل. حاجه اللي غنردو ليها البال بالنسبه لي زافونس اللي كيكونوا في الكريدي باي. دونك بارفوا كاين دي سوسيتي اللي هما متعلقين بالمجال ديال الفينانسمون تيطلبوا منك ان افونس. بيان سور كاين اللي كيطلب منك افونس، كاين اللي ما كيطلبش، على حسب لي تكنيك دو نيغوسياسيون وعلى حسب لا سولفابيليتي ديالك. بارفوا تيعرفوا كاين سولفابل ولا ان كليون عندهم قديم، دونك يقدر ما يحتاجوش لك على لافونس. دونك تخدم افيك زيرو افونس. مي الا فرضوا عليك ان اولا انت بغيتي تعطي لافونس، دونك هنا لافونس فين كندوزوها؟ دونك هي سي اون شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس، ولا ريبارتيسيون ديالها تنريبارتيوها على حسب لا دات تيوريك ديال لامورتيسمون، باش هما اون فوا كتسالى الكونطرا كيتسالى لي لامورتيسمون خطره وحده. دونك هذه هي الحاله. كما عاودت قلت لكم هذا في الكريدي باي راه لو ماتيريال اون فيغور با في لاكتيف امبوزي دو لا سوسيتي، هذا تكون عندي لا بروبريتي ديالي. تيقول لي في لا بروبريتي ديالي كيف فيه كتولي لا كارت غريز والنون ديالي ما بقاتش باري. دونك هذا هو اللي نقدر نقولوا على لو كريدي باي. دونك لي زين بالنسبه راه دونك حاله سهله. دونك سي شارج هويا كونطرا كما قلنا سي كونطرا دو لوكاسيون سويفي دون بروميس دو فونت. والحاجه الوحيده اللي نعرفها ان تكون عندنا لا كونكوردونس كيف في لو مونطون كي فيغور هنايا في الديتاي ديال السي بي سي خصو يكون ايكال لهاد الديتاي اللي تيكون عندي هنا في لو مونطون ديال لي غودوفونس. في الاغلبيه تيكون ايكال اكزاكت. دونك بارفوا كتشوف حالات ان هذا المونطون هذا ماشي هو هذا، دونك ماشي بحال بحال. اما لا ميثود دونك عادي كتجينا في لا ريبريك تتسيزي الماتيريال او الديزيناسيون، كتحدد لا بروميير ايشيونس دات كونطرا اللي درتي معاهم، لا فالور استيمي كتحطها هنايا، لا ديغي تيوريك ديال لامورتيسمون دونك على حساب شنو درتي معاهم في الكونطرا، لو كومول ديال لي زيكزارسيس بريسيدون الا كانوا عندك، ولا هنا لو مونطون ديال لي غودوفونس ديال ليكزارسيس. كيف الا جمعنا لو مونطون ديال ليكزارسيس مع لي غودوفونس مع لو كومول ونقصناه من لا فالور استيمي تيبقى لنا سي لو ريست اللي باقي لنا في الطابلو دامورتيسمون اللي خدينا من عند هاد الشركه ديال التمويل. هنا لي غودوفونس اللي كيبقاو لنا كنقسموهم باش نعرفوا واش هنا موان دان نون او لا بلوس دان نون. دونك الا كان قل من عام كنحطو ناس كيف في هذا العام هذا غتسالى الكونطرا ديالنا، كان باقي ليها شي حاجه دونك اكثر من عام دونك كنعرفو كنعمرونا باش هذاك اللي غيقرا هذا الطابلو تعرف بان الكونطرا اصلا مازال ما غاديش تسالى. هنا البري داشا ريزيديال او فان كونطرا دونك هو داك لا فالور ريزيديال اللي كنحدو باش نشريو بها داك الماتيريال في لافان اللي هو كنوليو هو اللي كنكونطابيليزيو فاش كناخدو لا مان لوفي، هو اللي كيولي في لا بروبريتي هو اللي كنكونطابيليزيو لا كلاس 2 ديال لي زيموبيليزاسيون وتنامورتيوه دونك في داخل العام حيت كيكون لو مونطون ديالو قليل دونك 1000 درهم 2000 درهم سا ديبون دونك بقيت تقدر تاخذ 1% على حساب لو مونطون باش خديتي. وهنا لوبسيرفاسيون جوستومون باش تعرف هذا ولا تحدد دي كوردوني اكزاكت ديال هذا الماتيريال او لا هذا. دونك هذا هو لي ليزينغ، هادو هما التريتمون كونطابل ديالو. دونك ما كاينش فيه شي حاجه اللي هي بريسك سبيسيفيك من غير هاد لي زافونس اللي كيتعطى. دونك كل واحد كيقول انا نديرهم هنا ندوزهم لكم شارج عاديين مي هما سون دي شارج ا ريبارتير. دونك باش تكون بحالك بحال واحد سيبوزو ما عطاش زيرو افونس نفس التريطه غتكون غير في الحاله هنايا الا درتي شارج ا ريبارتير راه نفس المونطون اللي كيدوز لي دوطاسيون الا زدتي عليه لو مونطون اللي كيدوز في لي غودوفونس كريدي باي راه يعطيك نفس لو مونطون اكزاكت كانكم خديتيها سون افونس. وهذا هو لي لوجيك وهذه هي لا سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس ان كل حاجه كدوز بوحدها. اما الا خديتي افونس ديال 50% ودوزتيها خطره وحده كوم شارج راه هنا راه قوفلتي واحد درتيها في واحد ليكزارسيس دونك هنا طلعتي لا كلاس دونك طلعتي لي الشارج في لا كلاس. دونك حتى هنا نتمنى انا وضحت لكم بعض الشيء هذا لو كونطرا ديال ليزينغ او لا الكونطرا ديال لو كريدي باي، وموعدنا في الفيديو الجاي ان شاء الله.